السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن مقارنة ما بين لقاح سينوفاك الصيني ولقاح جونسون أند جونسون الأمريكي. بالنسبة للقاحين هم نجحوا في المراحل الأولية اللي هي ما قبل التجارب على البشر، اللي هي التجارب على الحيوانات، وهما الاثنين نجحوا في هذه الاختبارات. وعرفنا الجرعة الآمنة، وعرفنا ان هما مفيش منهم مضاعفات خطيرة. ابتدينا نعمل تجارب عليهم هما الاثنين في المرحلة الأولى على البشر، ودي كانت بتاخد حوالي أقل من 100 شخص، فنجحوا. ودخلوا في المرحلة الثانية من 100 شخص ل 1000 شخص ونجحوا. ودخلوا في المرحلة الثالثة اللي هي ما بين 1000 شخص و10,000 شخص من مختلف الجنسيات والأعمار، ونجحوا أيضا في المرحلة الثالثة. بالنسبة للقاح سينوفاك، هو لقينا إن تركيا ابتدت تشتري منه كميات كبيرة، وابتدى الناس ياخدوه في تركيا. وابتدى بعد كده دول كتيرة في العالم تستورده من الصين وتبتدي تديه لشعوبها. ووجدنا ان في بعض الدول ايضا تم التصريح ليها بان هي تصنع لقاح سينوفاك. بالنسبة لجونسون اند جونسون ايضا زي ما قلت نجح في المرحلة الثالثة، وابتدى التصريح الطارئ له في فبراير 2021. اذا هما الاثنين تم تقريبا التصريح ليهم وانتشروا في العديد من الدول. ميزة اللقاح الصيني ان هو رخيص، وفي نفس الوقت الكفاءة بتاعته تصل ل51%، وفي نفس الوقت بيدي كفاءة للحالات الشديدة او اللي تحتاج لمستشفى، ممكن تصل لأكثر من 90% أو 100%. وأيضا بالنسبة لجونسون أند جونسون، هو كفاءته تصل لحوالي 67% بالنسبة للحالات اللي بتدي أعراض بالنسبة لكورونا، وممكن تصل لأكثر من 99% أو 100% للحالات الشديدة أو اللي تحتاج لمستشفى. طيب، اللي ساعد ايضا في انتشار اللقاحين، اولا بيتخزنوا في درجة حرارة من 2 ل 8 درجات مئوية، يعني في الثلاجة العادية. ده يساعد في انتشار سينوفاك خصوصا في الدول النامية، وساعد ايضا في انتشار جونسون اند جونسون في الدول النامية. احنا بناخد جونسون اند جونسون عن طريق صندوق كوفاكس، اللي هو بيدي او نوع من انواع ثمرة تعاون ما بين الدول الغنية اقتصاديا علشان تساعد الدول الفقيرة في ان هي تاخد اللقاحات. وبالتالي جونسون اند جونسون الامريكي ابتدى ينتشر في الكثير من الدول الافريقية والاسيوية ودول امريكا اللاتينية. ممكن لو هو هيقعد فترات طويلة، جونسون اند جونسون يبقى لازم يتخزن عند -20، يعني ناقص 20 درجة تحت الصفر. انما هو ممكن يستخدم في خلال 3 شهور. في لو انت هتستخدمه في خلال 3 شهور، يبقى ممكن تحطه في الثلاجة عادية من 2 ل 8 درجات. طيب، بالنسبة للتصنيع بتاعهم، بالنسبة للتصنيع لقاح سينوفاك، بنستخدم فيروس كورونا، بنقتله، نعمل له ان اكتيفيشن، وناخد الاجزاء البروتينيه منه اللي هي القشره الخارجيه اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، ونحقنها في جسم الانسان، يتعرف عليها جهاز المناعه، وبالتالي بيفرز اجسام مضاده ضد هذه البروتينات الشوكيه بتاعه فيروس كورونا. لكن اللي احنا حققناه ده اجزاء من فيروس كورونا، وبالتالي هو غير قادر على احداث عدوى او غير قادر
على انه يتكاثر في جسم الانسان. ودي طريقة تقليدية احنا استعملناها في الكثير من اللقاحات سابقا. بالنسبة لجونسون اند جونسون احنا بنستخدم طريقة تانية اللي هي بنسميها طريقة استخدام فيروسات ما بتأثرش اصلا على الانسان، بتأثر على الشمبانزي، تعمل له دور برد. بناخد هذه الفيروسات ونعدلها جينيا، وناخد البروتين الشوكي ونحقنه في هذه الفيروسات، وبالتالي نحقن هذه الفيروسات في جسم الإنسان، يتعرف عليها جهاز المناعة ويبتدي يكون ضدها أجسام مضادة. إذن في فرق ما بين لقاح سينوفاك وجونسون أند جونسون في طريقة التصنيع، لكن تقريبا هما الاثنين يعتبروا إلى حد كبير صناعات تكنولوجية آمنة مفيش منها مشاكل. طبعا زي ما قلت الادينو فيروس ده لا يتكاثر في جسم الانسان ومفيش منه اي مشكلة خالص، هو غير قادر على احداث عدوى كورونا في جسم الانسان. طيب بالنسبة لسينوفاك احنا بنديه للناس اللي هم فوق 18 سنة حتى سن 60 سنة، ولا نعطيه للحوامل ولا نعطيه للسيدات اللي بترضع. ونفس الفكرة بالنسبة لجونسون اند جونسون ما بين سن 18 سنة ل 60 سنة، ولا نعطيه ايضا للحوامل ولا نعطيه ايضا للسيدات اللي بترضع. لكن الاثنين احنا ممكن نديهم للحوامل والسيدات اللي بترضع لو هؤلاء السيدات بيشتغلوا مثلا في مركز صحي، فمعرضات اكتر لان هم ياخدوا عدوى فيروس كورونا، او لو انه عندهم مشاكل مرضية مزمنة تحتاج حمايتهم من فيروس كورونا. لكن لا ينصح بان احنا اساسا عمل اختبار حمل مثلا قبل اللقاح، لا ينصح بهذا. منظمة الصحة العالمية لا تنصح بهذا. او السيدات اللي هم بيرضعوا لا ينصح بتوقف الرضاعة بعد اخذ اللقاح. طيب بالنسبة لجرعة سينوفاك بيتاخد على هيئة جرعتين نص سنتي في عضلة الكتف، وبينهم وبين بعض حوالي 3 أسابيع. بينما جونسون اند جونسون بيتاخد في جرعة واحدة فقط عضل. طبعا دي ميزة بالنسبة لجونسون اند جونسون، دي بتساعده اكتر في الانتشار، وبالتالي هو بيحقق نتائج كويسة في سرعة الوقاية من فيروس كورونا، خصوصا ان هو بيتاخد كجرعة واحدة، مش محتاجين ننسق لجرعة تانية. طيب بالنسبة للمضاعفات بتاعة سينوفاك، الآثار الجانبية بتاعة سينوفاك متشابهة مع الآثار الجانبية بتاعة جونسون اند جونسون، اللي هي احنا بنسميها يعني أعراض مؤقتة زي احمرار أو تورم أو ألم في مكان وخز الحقنة. في بعض الأحيان يظهر حرارة، في بعض الأحيان تظهر يعني نوع من أنواع الصداع، في بعض الأحيان ألم في البطن، غثيان، قيء. الأعراض دي بتظهر في الحالتين سواء خدت جونسون اند جونسون ولا خدت سينوفاك. ممكن يحصل إسهال، ممكن يحصل ألم في البطن، ممكن يحصل ألم في المفاصل في العضلات، ولكن هذه الأعراض بتزول في خلال 24 ساعة ل 48 ساعة، وممكن لو خدت قرص باراسيتامول تزول هذه الأعراض. بالنسبة للمضاعفات سينوفاك لم تبلغ الوحدات الصحية والمراكز الصحية بمضاعفات خطيرة، ولكن بالنسبة لجونسون اند جونسون في الواقع ظهرت بعض الأعراض، منها حالات إغماء، ودي كانت حالات نادرة. في بعض الأحيان بيعمل تجلطات في الأوعية الدموية، وده حدث حوالي في 7 حالات في المليون، يعني أيضا حالات نادرة جدا جدا.
وايضا في متلازمه ظهرت نسميها كابيلاري ليكج سندروم. دي ايضا ظهرت في حالات نادره، وهي عباره عن ارتشاح من الاوعيه الدمويه وادى الى هبوط في ضغط الدم. ايضا في متلازمه مرض عصبي نسميها جيلان باريه. دي برضك حالات نادره جدا، ودي بتؤدي الى شلل في الاعصاب، وممكن تؤدي الى عدم التحكم في التبول او في التبرز، وممكن تؤدي الى عدم القدره على البلع، ولكن دي ايضا حالات نادره ومؤقته. بالنسبة ليهم هما الاثنين، سواء كان طبعا بالنسبة لسينوفاك ما تمش الإبلاغ عن حالة من هذه الحالات. بالنسبة للسينوفاك في الواقع لم يتم الموافقة عليه في السفر، إنما بالنسبة خصوصا للدول الأوروبية أو بعض الدول العربية أو إلى أمريكا. بينما جونسون أند جونسون تم التصريح له بانك انت تسافر الى اي دولة هو معترف بيها ما عدا الصين. بالنسبة للأعراض اللي هي مضاعفات جونسون اند جونسون، بينصح بانك انت مثلا لو حدث ليك صداع شديد او آلام في الصدر او خفقان في القلب او ألم في الجسم بوجه عام شديد، او خصوصا تورم في الساق، او ظهور طفح جلدي دموي تحت الجلد بعيد عن وغز الحقنة اللي هي التلقيح، يفضل طبعا انك انت تسرع بانك انت تروح اقرب مركز طبي على اساس نطمن ان ما يكونش حصل لك اي من مضاعفات جونسون اند جونسون. وزي ما قلت دي حالات نادرة جدا جدا. بالنسبة ليهم هما الاثنين، فسينوفاك وجونسون اند جونسون هما الاثنين بينجحوا في الوقاية من متحور دلتا الجديد، ولكن بنسبة أقل من اللي هو كورونا العادية. بالنسبة ليهم هما الاثنين، احنا عرفنا ان سينوفاك بيتاخد في جرعتين، فبتتم الدراسة دلوقتي لإعطاء جرعة ثالثة بالنسبة للسينوفاك. أما بالنسبة لجونسون أند جونسون أيضا بتتم الدراسة حاليا لإعطائه جرعة تانية على أساس إن هو يديني فترة أطول في الوقاية من فيروس كورونا. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.